ابدل وتبقوا هنا، الفلوس يمي، okay. خلي اروح وابدل، البس هذا. لا، خلي البس هاي البدلة احلى، حلوة جميله، او لا، خلي البس هذا مثل. wow، طلعت اميره مالت سندريلا، طلعت اخت سندريلا. والبس، خلي اشيل هذا الطوق اللي عليه طرن طرن لو طرن ما ادري. الله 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 الله، لا نظاره، بس اي نظاره؟ طلعت اخذ طبعا انا، وهاي محفظتي على الواهس خلاف، يعني السعر قله، فناخذها. ناخذ اي نظاره؟ ناخذ هاي؟ no، ما اخذها. احس خلي البس هاي احلى، لان هي همينه بيها احمر، يعني لازم ننسق، لازم لازم لازم، يعني هيك كلمة لازم. هلو بنات، ايش رايكم بلبسي الحلو؟ الى حلو بنروح اصلا. Wow، ابداع ابداع، wow، شو حلو. لا لا، يعني ابدعتي. لا لا، خجلتوني خجلتوني، يما يما، يعني كشخه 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 كشوخيه كشوخيه للابد كشوخيه. ابي نروح، ضحكتوني ضحكتوني، كشخه كشخه. خلاص خلاص، لا عشان مو حلو. ها خلاص، يلا، خليتوني افرح زايد، خجلتوني، ابغى كشخه. يلا، كانت كلمة امي مالت تبن، كانت تبن تبن بس ورد. يلا هسه انا روحي، انت روحي، لا انت شبي اختك الكبيرة تحكي وبس. يلا خلينا نروح نطلع بسرعه، لا اذا ما شوفنا تقطعنا، تخلينا تخلينا بالعصا. خلينا نفتح، لا، مو المكان، المفتاح هنا. يلا خلينا نطلع بنات، يلا الله وياك ماما. يلا هسه وصلنا، يلا. مش نشتري؟ انا عندي تحدي، ايش رايك كل وحده تشتري ونحط لها دقيقه؟ ها، ايش رايكم؟ ايه حلوة حلوة الفكره، بس شلون يعني؟ شلون يعني؟ فجاه؟ ايه فجاه. هسه نجيب علاقة ونلزق بيها السنه، وكل وحده تحط بالعلاقة لازم، okay؟ لا لا، شنو هاي؟ شنو صارت الجلطة جديدة؟ Okay، يلا هسه نروح نشتري. طبعا اول شيء للكبير للصغير، okay؟ فهمتوا ولا لا؟ فهمتوا فهمتوا؟ Okay، مو مهم. يلا خل اول شيء اخذ هاي لان عجبتني. المهم يلا، بدا التحدي من عندي. لا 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 لا، شوب، انا اخذكم الكبيرة، تحترموني غصبا عليكم لو تنقلب الدنيا، فهمتي؟ لا مو مهم. يلا خليني اروح اشتري. اول شيء خليني اجيب علاقه. ايش بيها؟ يلا خليني هسه اروح اجيب العلاقه. شنو اصلا؟ يلا بنات، راح اروح اشتري. خوش، يلا لا تمرد. Okay، مو مهم. شو اشتري؟ اول شيء اخذ بيدي ولا اخذ بالعلاقة عادي؟ خلي اخذ هاي، وهذا الولد ماكو مكان، فاحط فوق هاي، احطه. وعشان اخذ هاي. لا مو حلوه، دكتوره، انا طفله، انا اريد اصير دكتورة حقيقية بالمستقبل. يلا كافي. خلينا نفتح الدولاب ونروح نشتري. هاي ما تكفي راسي، لان راسي كبير شوي. ويلا هاي اريد. Oh my God، طاح بالزباله. انا مالي، ما اخذ شيء من الزباله، لا كل شيء. يلا خليني اخذ هذا. يلا هسه اخذ العلاقة، خلينا نحط الاغراض كذا هنا وناخذ العلاقة، او ما ادري، اما اخذ اندومي اثنين، اخذ اندومي two اندومي وشيبس، وبعد اخذ حليب شوكولاته، لان انا احب حليب الشوكولاتة الكاكاو، واخذ هذا، وبعد اخذ، يمكن خلصت. Okay، خلصت بنات. ما ادري ليش يصير كل ساعة هدية كل ما احط شيء هنا، يعني شو السرعة انت؟ يلا خلصت بنات. Okay، يلا، okay، هسه راح احاسب وارجع لكم. Okay، يلا روحي، يلا وياك، يلا بس خليني احاسب. يلا انت، يا شنو هاي؟ خليني اكلها، معكرونه معكرونه اندومي، ويا شو اسمه، ما ادري شنو. Okay، خليني احاسب من هذا المكان احسن، لان المكان اكبر واحسن. هاي بنت، يا بنت الحلال، يا نور العباه، حاسبين لا شيء ها ولا شيء. Okay، يلا انت هسه شوفي هذا بيش؟ ليش تاكلينه يا ملهوقه؟ ما ماكله يومك اناناس. Okay، هذا بيش؟ هذا بيش؟ هذا ب 2000، هذا 5000، هذا ب 2000، هذا 6000، وهذا بربع، وهاي المكرونه، قصدي الاندومي، شو اسمه، بربع، وهاي الالعاب مثل نفس مالت الالعاب، يعني 3000، قصدي 2000. خليها حاسب. يلا هاي العلاقة على ما حاسب. يلا، سعر كله يطلع 32,000. ايش دعوه محلكم؟ ترى غالي. انت الغالية حبيبتي. هذا شنو هذا؟ لا لا، لو شعر، مو مهم حبيبتي. عندك بعد اشياء وما عندك؟ طيب، 32 الفا الفا يا بفن ام درج. بنات يلا اشترين، لا شيء شيء انت وياه. يلا هسه انت بعدين اريد اخذ بعد اشياء. يلا، احنا اجينا باهل محل بالعالم كله. خوش، مو مهم عادي، اهم شيء اشتري. يا الله، تي غباء، انا غباء ولا شلون؟ اشتري وحده بالدنيا كلها، اشتري وحده بالغباء كله مبين. خلينا هسه اخذ، شنو اخذ؟ اخذ هذا على ناس طيبه، ليلى طيبة وليلى. هذا شهراء شهراء شهراء. شو اخذ بعد؟ اخذ بزوله؟ لا ما ابي، اعتني انا اسوي عندي بزوله. اخذ منها، اخذ حليب شوكولاته، حليب شوكولاته، حليب فراوله، حتى اختي الله اكثر من امي. واخذ جزرايه، وبعد شو اخذ؟ شيبس، اخذ شيبس. وبعد هذا شنو؟ اخذ على الواهس او واخذ هاي شنو اسمه؟ ما ادري. واخذ شطه، هو هذا اقول شطه. واخذ اثنين تمن، اموت على التمن، اموت اموت اموت، احبه. يلا خلصت بنات؟ ها شنو خلصت؟ يلا ترى خلصت الدقيقة، بس احنا قلنا خليك تشتري على راحتك. يلا طيب طيب، يلا وبس، انتظرونا بالجزء الثالث.